نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله خصوصا على أول الصحابة أمير المؤمنين أبي بكر الصديق بن قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى القمرين النيرين أبي محمد الحسن أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أميه المكرمين عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أبي عمرة الأمجد أبي الحق العباس رضي الله تعالى عنهم وعلى الباقية من الأشارة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر